وايه اللي في ايدك دي؟ ده اخويا كان قاتل واحد خدها مني. تبيع؟ اشتري. كام؟ 50. 5 جنيه بس. ليه؟ هو كان قاتل فرخة. انا مقدره شعورك النبيل وحاسه بيه. وعلى فكره انا كمان سعيده جدا اني اتعرفت عليك وبنتهز اي فرصه اني اقرب منك، بس كصديق. كصديق. وان شاء الله باذن الله فاضل لنا في الفتره الجايه يا دوب حارس مرمى، ويبقى كده قدرنا نبقى جاهزين للموسم الجديد. بس يا كابتن بوشكاش ناقصنا جون كمان. طب يا ستوب ايه يا ايه؟ ولا يهمك يا عمي، مفيش مشاكل. قول لي في الاول، انت ناوي تاخدها ليك ولا هتأجرها بالليله؟ بالليله نهار ابوك اسود، بوظت العربيه. يا ابني ايه ده يا ابو بيه؟ تركبوها ازاي دي؟ يلا حبيبي، يلا يا بابا، يلا يا حبيبي خد اخواتك وامشي، يلا يا كوكو. انا بقى هفرجك بنركبها ازاي يا كوكو. انت هتكلمه؟ تعالى يا حبيبي. ما تقلقش، دي لعبه عاديه جدا. ها يا ابني اسكت، لعبة ايه وبتاع ايه؟ هتشوف. زود الكور دي. زود ايه؟ هي فطير مش هلتت. ابو عباس وولاده بيضربوا ابوك بره في الصاله. ما تدخليهم الصالون. بقول لك بيضربوه. بيطحنوه. يا لهوي! يعني ايه يضرب ابويا وانا عايش؟ ليه؟ مخلف سوسن؟ الأستاذ حمزة بيشتغل إيه؟ الأستاذ حمزة بيشتغل إيه؟ لا بعيد عنك، ما بيشتغلش الفتره دي يا فندم. يعني إيه؟ متجوز بنت عشان تصرف عليه؟ لا انا ما اسمحلكش. بتخاف من الحكومه ولا ايه؟ حكومة ايه؟ حكومة ايه؟ اصلي ده مع حبيبي يا قلباني. يا لهوي! يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي! كنت بتقول ايه؟ اخد الفلوس اللي امك كانت بعتها شهيد، وده مع حبيبه وخالع. وانت كنت فين؟ كنت فين؟